أول شي رح أخلط الحليب مع الخل ونخليهم على جنب، بعدين رح أخلط المواد الجافة اللي هي الطحين، بيكربونات الصوديوم، الكاكاو. okay، بعد ما خلطنا المواد الجافة نخليهم على جنب، ورح ابدأ بخلط البيض مع السكر مع الفانيلا. حب ماجد يشاركني بهاي الوصفة، كمل. بس صار المزيج كريمي رح نضيف الزبدة. واللون الأحمر. okay، رح نضيف المواد الجافة شوي بالتدريج، وماجد رح يخلط معي. okay تمام، يلا. نضيف الحليب، شايفين اللي فرط مع الخل رح يعطي طراوة للمزيج. تعبت بخلط عنك؟ ايوه بدها قوي شوي. بعدين شو رح نسوي؟ رح ندخل حبيبات الشوكولات. تمام. هذا بده ينعمل له منتجي. ايه. موسيقى فوق. يلا خلط شوي. بعد ما شكلنا حبات ال mini cookies الحلوين مثل ما شايفين، رح يدخل على الفريزر نص ساعة، بعدين على الفرن درجة حرارة 180، بياخذوا من 10 ل 12 دقيقة. شوفوا لي red velvet mini cookies لل Valentine's Day. Happy Valentine. شوفوا لي هالمنظر الحلو ال cute. مقرمشة من برا ومن جوا طرية، يا عيني ولا أطيب. شايفين القرمشة؟ wow، شي بشهي يا جماعة، شي بشهي. طيبين؟ أنا خذ واحد. غطيها. okay. هات هات هات، سوي هيك، سوي هيك.